بتدي البنت جوزها رجول فراخ وبتقولها ان ده غداكي، وبتجبرها غصب عنها انها تاكل منه، وبنتها بتكون قاعده وزعلانه وبتشغلها كمان خدامه في البيت وبتعاملها اوحش المعامله، وبتقولها انا حاسه ان البيت مش نظيف، والبنت بتتعب من كتر الاهانه وبتتصل بصحابها وبتقول لهم انا محتاجه شغل عشان اسيب البيت، واختها بتكون واقفه وسامعاها، فبتطلع لاوضه امها وبتسرق فلوس من امها وبتحطها في الشنطه، والبنت بتكون تعبت ومش عارفه تعمل ايه، فاختها بتروح لها وبتقول لها ان الشنطه دي فيها فلوس جبتها من امي خديها ليكي، بس بترفض انها تاخد الفلوس دي وبتخليها كمان تنام تحت السلم على الارض وما بتسيبهاش في حالها، لا دي بتروح لها وبتاخد منها البنطلون اللي متغطيه بيها وبتقول لها الجو برد انا عايز اخد دي كمان، وبتاخدها وبتمشي، والبنت بتفضل تعيط وصعبانه عليها نفسها وبتبص على صوره ابوها الميت وبتقول لها انا اتبهدلت من غيرك، وفي تاني يوم اختها بتسرق فلوس كتير من امها وبتخبيها في مرتبه اختها عشان تهرب بقى من الذل ده، حتى في الحمام ما بتسيبهاش في حالها وبتقول لها لو شفتك استحميتي في الحمام بتاعي تاني مش هسيبك، وبعد شويه بتبص على فلوسها وبتلاقي فلوسها مش موجوده، وفورا بتتهم بنت جوزها ان هي اللي سرقت الفلوس، والبنت بتقول لها لا انا ما عملتش كده، فبتروح عند المرتبه بتاعتها وبتفضل تدور فيها وفعلا بتلاقي الفلوس، وبكده تكون اتاكدت ان هي وما تعرفش ان بنتها اللي خبت الفلوس، وفورا اتصلت بالبوليس وبلغت على بنت جوزها.